بسم الله الرحمن الرحيم. استكشر عندنا الترم الثاني متقسم لجزئين، الجزء الاول بتاع دكتور الفي، الجزء الثاني دكتور مشاري. جزء الدكتور الفي اول درس فيه اللي هو خواص المساحات. عندنا خواص المساحات فيها 3 حاجات كده. اول حاجه عندنا المساحه، تاني حاجه عزم المساحه moment of area، تالت حاجه عندنا المركز الهندسي سنترويد. عندنا عزم المساحات بيتقسم لكذا حاجة. أول حاجة عندنا اللي هو العزم الأول للمساحة، تاني حاجة العزم التاني للمساحة اللي هو عزم المساحة القطبي اللي هو البولار مومنت اوف اريا بولار. بعد كده اللي هو عزم الكسور المشترك اللي هو البرودكت مومنت. قبل ما ندخل نعرف هي الحاجات دي بتتحسب ازاي، لازم نعرف على الاقل تعريف بسيط يفيدنا احنا في ماده نظريه الانشاءات. ما ينفعش نبدا نعرف ازاي المساحه تتحسب او العزم الاول للمساحه بيتحسب من غير ما نعرف هي بترمز لنا ايه في الهندسه الانشائيه. احنا اول حاجه عندنا اللي هي المساحه، هي مقياس يعبر عن مقاومه الجسم للشد او الضغط. يبقى احنا عندنا رقم 1 المساحه تعبر عن مقاومه، هي تعبر عن مقاومة الجسم للشد أو الضغط. بمعنى احنا لو عندنا جسم بالشكل ده كده مثبت من ناحية ومن الناحية التانية معرض لقوة شد T أو قوة ضغط B، بيكون الاسترس عندنا F بتساوي N على A أو B على A. في الحالة دي لو احنا المساحة بتاعتنا لو كانت كبيرة الاسترس اللي عندنا هيكون صغير، لو المساحة صغيرة اللي كانت هيكون كبير. يعني هنا في علاقة عكسية ما بين الاسترس والمساحة. يبقى عندنا المساحة هي مقاومة الجسم للشد أو الضغط، هي مقياس يعبر عن مقاومة الجسم للشد أو الضغط. تاني حاجة عندنا اللي هو العزم الأول للمساحة، اللي هو SX أو SY، هو مقياس يعبر عن مقاومة الجسم لقوى القص. بمعنى إن احنا أخدنا في الترم الأول في الماتيريال قانون بيقول كيو، قانون في الشير ستريس للشير، كيو بتساوي كيو SX على اي بي على اي في بي. يبقى احنا عندنا العزم الاول للمساحه هو مقياس يعبر عن مقاومه الجسم لقوى القص. تالت حاجه اللي هو العزم الثاني للمساحه هو اللي هو اي اكس او اي واي، هو مقياس يعبر عن مقاومة الجسم للانحناء. بمعنى احنا اخدنا الترم الاول قانون بيقول F بتساوي M في Y على I. القانون ده في حالة الانحناء. لو احنا عندنا كاميرا بالشكل ده الكروس سكشن بتاعها قلبناها خليناها كده، ده محور اكس، ده واي، ده هيكون واي، ده اكس. هنحسب هنا في الحالة دي اي اكس هتساوي بي اتش تكعيب على 12، اي واي هتساوي اتش بي تكعيب على 12. في الحالة دي بي عندنا دي اتش، هنا بي أكبر من أصغر من اتش، هيكون عندنا اي اكس أكبر بكتير من اي واي. في الحالة دي لما أنا أحط حمل يكون عندنا حمل هنا ويكون عندنا حمل هنا
في الحالة دي هيحصل ديفليكشن أكتر من الحالة دي، عشان خاطر هنا اي اكس هتكون أكبر بكتير من اي واي. أو في قانون تاني أخدناه الترم الأول بيقول إن الديفليكشن بيساوي بي ال تكعيب على 48 اي اي. إن الديفليكشن بيتناسب عكسيا عندنا مع العزم التاني للمساحة. لما يكون العزم التاني للمساحة كبير يكون الديفليكشن صغير اللي هي الحالة الأولى، يكون عزم المساحة التاني بتاعنا صغير يكون الديفليكشن كبير اللي هي الحالة التانية. بعد كده رقم 3 في اللي هو العزم القطبي اللي هو اي زد او اي بي. هو مقياس يعبر عن مقاومة الجسم للالتواء. قانون بيقول كيو بتساوي ام تورك في ار على اي بي او اي زد. عندنا اللي هو العزم القطبي هو مقياس يعبر عن مقاومة الجسم للالتواء. ناقص عندنا السنترويد هو المركز الهندسي للجسم. هنعرف بيتحسب ازاي، او هو المركز الهندسي للجسم بمعنى احنا لو مسكنا اي جسم من المركز الهندسي بتاعه ما يحصلوش دوران. لو انا مسكت القلم من اوله لازم يحصل له دوران كده وينزل، لو مسكته من النص مش هيحصل له دوران. دلوقتي هنعرف بالظبط بالتفصيل ازاي احسب كل واحده فيهم. اول حاجه عندنا المساحه، احنا عارفين طبعا كلنا عارفين بتتحسب ازاي فمش هنتكلم فيها. هنتكلم ازاي احسب العزم الاول للمساحه first moment of area. لو احنا عندنا الشكل جسم واخد الشكل ده وده محور اكس وانا عايز احسب العزم الاول للمساحه. العزم الاول للمساحه اللي هو اس اكس عشان عندي محور اكس، واحسب بالنسبه للشكل ده هقسمه جسيمات صغيره مساحه كل منها دي اي تبع المحور اكس مسافه واي، فيكون الاس اكس بتاعتها تكامل الواي دي اي. الوحده بتاعت العزم الاول للمساحه اللي هي وحده طول تكعيب. لو انا عايز اجيب العزم الاول للمساحه بالنسبه لمحور واي لازم اعرف البعد عن محور اكس، ويكون اس واي بيساوي تكامل اكس دي اي الوحده برضه وحده طول اس 3. ده بالنسبه للعزم الاول للمساحه. لو انا عندي نفس الشكل لكن محور اكس بيعدي من هنا، ده محور اكس، العزم الاول للمساحه هيكون نفس القيمه دي، هقسم العناصر الصغيره مساحه كل منها دي اي تبع المحور اكس واي، اس اكس هتساوي تكامل واي دي اي. لو انا المساحه اللي هي اللي فوق دي هتكون عندي بالموجب واللي تحت دي هتكون بالسالب، هنا عزم المساحه هيكون بوزيتيف هنا نيجاتيف. لو حصل عندي ان العزم البوزيتيف بيساوي العزم النيجاتيف يكون محور اكس بيمر بمكان بنقطه السنترويد، تكون نقطة السنترويد على محور اكس في أي مكان على الجسم. لو أنا عندي محور واي بيمر هنا هيقسم الجسم لقطعتين، هنا مساحة بالموجب وهنا مساحة بالسالب. لو المساحة الموجب تساوي المساحة السالب تكون محور واي بيمر بمكان السنترويد. مكان السنترويد هيكون على محور واي، تقاطع المحورين هو هيكون مكان السنترويد، يعني ده هيكون مكان السنترويد. يبقى دلوقتي احنا عرفنا مع بعض ازاي احسب الفيرست مومنت اوف اريا، وبرضه عرفنا ازاي احسب مكان السنترويد. مكان السنترويد احسبه من خلال العزم الاول للمساحه. تاني حاجه اللي هو العزم التاني للمساحه. لو انا عندي شكل جسم واخد الشكل ده محور اكس، ده محور واي، هقسم له عناصر صغيرة مساحة كل منها دي اي تبعد عن محور اكس مسافة واي، محور واي مسافة اكس. يكون عندي الاي اكس هتساوي تكامل واي تربيع دي اي، المسافة تربيع دي اي في المساحة. الوحدة بتاعتها هتكون وحدة طول أس 4. الاي واي بتساوي تكامل اكس تربيع دي اي، الوحدة بتاعتها وحدة طول أس 4. ده بالنسبة لاي اكس واي واي. عندنا بعد كده اللي هو العزم القطبي بولار مومنت. اي بي او اي زد او جي على حسب ما يديهولك في المسألة. حسب ازاي البولار مومنت. اي بي او اي زد بيساوي اي اكس زائد اي واي.
يعني بتحسب من خلال اي اكس واي واي، يعني احسب الاول اي اكس واي واي وبعد كده احسب الاي زد. بعد كده اللي هو العزم الكسور المشترك برودكت مومنت لو اي اكس واي بيتحسب عندي لو انا عندي شكل، لو انا عندي جسم واخد الشكل ده محور اكس، ده واي، هقسمه لعناصر صغيرة مساحة كل منها دي ايه، نفس اللي احنا عملناه في الهيد، دي واي دي اكس، يكون الاي اكس واي تساوي عندي هنا التكامل اكس واي دي ايه، الواحدة عندي برضو وحدة طول أس 4. لكن عندي هنا الإشارة بتفرق معايا، لو أنا عندي محور، لو أنا عندي الجسم ده محور اكس ده محور واي والجسم في المكان ده، عايز احسب انا البرودكت مومنت في الشكل ده، تكون الاي اكس واي في الحاله دي هيساوي نيجاتيف اكس واي دي اي، او اشيل النيجاتيف واعوض عن اكس بالسالب. انا عندي هنا الاشارات المحاور، اشارات الاكس والواي بتاثر معايا في المساله في حساب الاي اكس واي، لكن في حساب الاي اكس او اي واي مش بتاثر معايا، عشان خاطر اي اكس بتساوي تكامل واي تربيع دي اي، لو في اشاره بربعها بتطلع بالموجب، اي واي بتساوي تكامل اكس تربيع دي اي، فالاشاره مش بتكون معايا، بتضيع مني. بعد كده هناخد بعض الاشكال المعروفه عندنا حساب اللي هي العزم الثاني المساحه والعزم القطبي والعزم الكسور المشترك. هناخد اول شكل عندنا اللي هو المستطيل. المستطيل عندنا ده محور اكس، اكس ده واي، المسافة دي بي، المسافة دي اتش، يكون عندي هنا الاي اكس هتساوي بي اتش أس 3 على 12، هنا الاي واي هتساوي اتش بي أس 3 على 12، اي زد هتساوي اي اكس زائد الاي واي، الاي اكس واي هنا هتساوي صفر. هنا هتساوي صفر ليه؟ عشان خاطر عندنا محور تماثل، المساحة دي هتطلع بالموجب والمساحة دي هتطلع بالموجب، المساحة دي بالسالب ودي بالسالب، لما تجمع المساحات الأربعة مع بعض المحصلة بتاعتهم هتكون صفر. ده بالنسبة للمستطيل. رقم 2 عندنا الدايرة، دي الدايرة محور اكس هنا ده واي، الاي اكس عندنا للدايرة بتساوي الاي واي بتساوي باي دي أس 4 على 64 أو باي ار أس 4 على 4. الاي واي بتساوي اي اكس زائد اي واي، يعني هتساوي باي ار أس 4 على 2. الاي اكس واي هتساوي صفر عشان خاطر دي مساحة موجب، دي بالسالب ودي بالسالب، هجمع الأربع مساحات هيكون المحصلة بصفر. بعد كده هاخد نص الدايرة، ده محور اكس، محور واي هيبعد عن القطر اللي عندي ده مسافة 4 على 3 ار على باي، المسافة اللي هي هتكون دي. اي اكس عندي دي نص دايرة هتساوي باي ار أس 4 على 4، نص دايرة هقسم على 2. اي واي هي اللي هتختلف، هتكون 11% ار أس 4. اي زد هتساوي اي اكس زائد اي واي، اي اكس واي تساوي 0، ان انا عندي هنا محور اكس المساحة اللي فوق دي تكون بالموجب، اللي تحت دي هتكون بالسالب، دي هتضيع دي هيكون اي اكس واي عندي بتساوي صفر، او انا عندي محور تماثل اللي هو محور اكس فالشكل فاي اكس واي هتكون عندي بصفر. ده بالنسبة لنص دايرة. بعد كده رقم 4 هاخد مثلث متساوي سطحين.
هو الضلع ده بيساوي الضلع ده. هنا هيكون محور اكس، محور واي واي، ده محور اكس، الطول هنا اتش، الطول هنا هيكون اتش على 3، هنا 2 على 3 اتش، الطول ده كله بي، هنا بي على 2، هنا بي على 2. اي اكس بالنسبة لمثلث متساوي الساقين هتساوي بي اتش أس 3 على 36. الاي واي هتساوي بي اتش بي أس 3 على 48. اي زد تساوي اي اكس زائد اي واي، اي اكس واي هتساوي 0 عشان عندي محور تماثل هو محور واي. بعد كده هاخد نفس المثلث مساوي ساقين بس هاخده بوضع تاني اللي هو الوضع ده. الضلع ده بيساوي الضلع ده، تكون عندي ده محور اكس، ده محور واي، لو المسافة دي كلها بي تكون المسافة دي بي على 3، دي 2 على 3 بي، هنا اتش على 2 اتش على 2. الشكل ده اي اكس عندي هتختلف عن اي اكس اللي هي في الشكل الاول. اي اكس هنا هتساوي اتش لا بي اتش أس 3 على 48. اي واي اتش بي أس 3 على 36. اي زد تساوي اي اكس زائد اي واي، اي اكس واي تساوي 0 عشان التماثل حول محور اكس. اخد بعد كده مثلث قائم الزاوية رقم 5، مثلث قائم الزاوية اللي هو الشكل ده كده. هيكون عندي محور اكس لو البعد ده كله بي والبعد ده اتش، محور اكس هيكون على بعد التلت والتلتين، 2 على 3 اتش، 1 على 3 اتش، 1 على 3 بي، 2 على 3 بي. عندي الاي اكس هتساوي بي اتش أس 3 على 12. اي واي لا على 36. اي واي هتساوي اتش بي أس 3 برضه على 36. اي زد تساوي اي اكس زائد اي واي. الاي اكس واي هتساوي هنا لها قيمة، هي لها قيمة أو بالموجب أو بالسالب، موجب أو سالب بي تربيع اتش تربيع على 72. تعالوا نشوف هنا هتكون بالموجب ولا بالسالب. هنا أنا عندي المساحة دي هتكون بالموجب، المساحة دي هتكون بالموجب عشان خاطر هنا محور اكس موجب واي موجب، اكس سالب واي سالب لما اضربهم في بعض هتكون بالموجب. المساحة دي هتكون بالسالب، المساحة دي هتكون بالسالب. أنا عندي هنا المساحة السالب أكبر من المساحة بالموجب، يعني اكس اي اكس واي هنا في الحالة دي هتكون بالنيجاتيف. أعرفها ازاي؟ لو أنا عندي ناخد شكل تاني نفس المثلث قائم الزاوية، يكون عندي ده محور اكس، ده محور واي، المساحة دي هتكون عندي بالموجب، المساحة دي بالسالب، يكون عندي الاي اكس واي في الحالة دي بالبسط. أعرفها ازاي؟ أعرفها من ميل الوتر بتاع المثلث. لو أنا عندي المثلث ميل الوتر بتاعه في الوضع ده هيكون عندي الاي اكس واي بالبسط. لو انا عندي الوتر بتاع المثلث كده اي اكس واي في الحاله دي هتكون عندي بالنيجاتيف. هاخد عندي ده اول مثلث، ده تاني مثلث، تالت مثلث، رابع مثلث. اي اكس واي في الحاله الاولى نيجاتيف، الميل الوتر هيكون ميله بالنيجاتيف. هنا اي اكس واي في الحالة التانية هيكون بوزيتيف.
اي اكس واي هنا بص اي اكس واي الحالة الأخيرة نيجاتيف. ده بالنسبة للمثلث اللي هو قائم الزاوية. هاخد بعد كده مثلث قائم الزاوية ومتساوي الساقين. مثلث قائم الزاوية ومتساوي الساقين. ده ليه وضعين، الوضع الأول اللي هو يكون وضع عادي زي الوضع اللي فات ده، يكون عندي دي بي دي اتش اللي هي بتساوي بي، يكون عندي محور اكس هنا، محور واي، عندي اي اكس اللي هي اتش بي أس 3 على 36. ال اتش بتساوي بي هيكون بي أس 4 على 36. الاي واي تساوي بي اتش أس 3 على 36، والاتش بتساوي بي هيكون بي أس 4 على 36. اي زد بتساوي اي اكس زائد اي واي هتساوي بي أس 4 على 18. الاي اكس واي في الحالة دي هل هتطلع بصفر ولا هتطلع بقيمة؟ لا، هنا عشان خاطر مفيش تماثل لازم هتطلع معايا بقيمة. عندي دي المساحة الموجب، دي الموجب، دي السالب، دي السالب. مش هنبص للمساحات، هنبص لميل الوتر. ميل الوتر عندي هنا هيكون بالموجب، يعني الاي اكس واي عندي هتكون موجب بي تربيع اتش تربيع هتكون بي تربيع على 72، يعني هتساوي موجب بي أس 4 على 72. الوضع التاني المثلث قائم الزاوية متساوي الساقين هيكون بالشكل ده. الضلع ده بيساوي الضلع ده، دي الزاوية القايمة. هي مظهرتش زاوية قايمة بس احنا هنعتبر هو ده الوضع. محور واي ده محور اكس، ده هتكون بي متقسم لبي على 2 بي على 2. ده اتش متقسم لتلت اتش و2 على 3 اتش. هنا انا عندي مديتش اي اعتبار للضلعين بتوع القايمة، هشتغل كأنه مثلث متساوي ساقين عادي خالص. اي اكس عندي هتساوي بي اتش أس 3 على 36. الاي واي هتساوي اتش بي أس 3 على 48. اي زد هتساوي اي اكس زائد اي واي. اي اكس واي هتساوي صفر عشان تماثل حول محور واي. ده بالنسبة للأشكال. هناخد بعد كده خطوات حل المسائل. أول خطوة عندنا تقسيم الشكل إلى أشكال معروفة خواصها الهندسية. يعني هقسمها لمربع، مستطيل، دايرة كده، يعني معروف خواصها الهندسية. يعني أعرف أجيب المساحة بتاعتها، أعرف أحدد مكان السنترويد كده. يعني بالنسبة للأشكال. رقم 2 خطوات حل المسألة: تحديد مكان السنترويد عن طريق عزوم المساحات. رقم 3 وانا هستخدم عزم المساحة الأول اللي هو اس اكس أو اس واي. رقم 3 حساب المومنت اوف اريا اللي هو اي اكس اي واي اي زد حول المحاور الكلية للشكل الكلي باستخدام نظرية المحاور المتوازية اللي هي اي اكس هتساوي اي اكس 1 زائد اي 1 واي 1 سكوير زائد اي اكس 2 اي 2 واي 2 سكوير زائد لكل حد من ده شكل من الاشكال اللي انا قسمتها.
برضو اي واي عندنا هتساوي اي واي 1 زائد اي 1 اكس 1 سكوير زائد اي واي 2 اي 2 اكس 2 سكوير. اي اكس واي نفس المعادلة، هتكون اي اكس 1 واي 1 زائد اي 1 مضروبة في اكس 1 واي 1 زائد اي اكس 2 واي 2 اي 2 مضروبة في اكس 2 واي 2 زائد. بعد ما احسب اي اكس اي واي اي اكس واي المحاور الكلية كده عندي رقم 4 حساب نص قطر قصور، وده احسبه في حالة لو اي اكس واي الجسم الكلي بصفر. هيكون عندي الار اكس ده نص قطر القصور حول محور اكس بيساوي جذر الاي اكس على الاريا توتال. الار واي هتساوي جذر اي واي على الاريا توتال. اي ار زد هتساوي اي زد اللي هي اي بولر اريا توتال. ده بالنسبة لنص قطر القصور. لو انا عندي في الخطوة رقم 5 لو طلع عندي اي اكس واي لا تساوي الصفر، طلعت بقيمة عندي، في الحالة دي المحاور اللي انا طلعتها في المسألة مش هتكون محاور رئيسية. في الحالة دي لازم نوجد المحاور الرئيسية للمسألة عن طريق دوران المحاور اللي هي بزاوية سيتا. هتكون تان سيتا تاني 2 سيتا هتساوي ماينس 2 اي اكس واي على اي اكس ماينس اي واي. ده القانون ده حافظ عليه. لو إشارة المقام لو بوزيتيف يكون عندي الاي اكس اكبر من اي واي، لو نيجاتيف اي اكس اقل من اي واي. لو اشارة الزاوية سيتا لو بوزيتيف هيكون عندي دوران المحاور. لو فرضنا ان ده المحور الاصل اكس وده واي، هيكون دوران المحاور بالشكل ده، يكون ده المحور الجديد ودي الزاوية سيتا، هيكون الدوران الأعلى عكس عقارب الساعة. لو عندي الزاوية بالنيجاتيف دي المحاور اللي عندي، ده اكس ده واي، هيكون دوران المحاور عكس، هيكون عندي دي الزاوية سيتا. هسمي المحور ده بالنسبة لاي اكس. لو عندي اي اكس اكبر من اي واي هيكون المحور ده المحور رقم 1 والمحور اللي عمود عليه رقم 2. لو عندي اي اكس اقل من اي واي المحور ده اللي هو قريب من الاكس اللي هو عملنا عليه دوران الزاوية هيكون ده رقم 2، العمود عليه هيكون رقم 1. الخطوة رقم 6 حساب اللي هي اي 1 والاي 2. والقانون بيقول لي اي 1 تحت 2 تساوي اي اكس زائد اي واي على 2 زائد او ناقص كسر اي اكس ناقص اي واي على 2 كل سكوير زائد اي اكس واي سكوير. لما احسب اي للمحور الاول اي 1 اخد معاه الاشاره الموجبه، احسب اي 2 اخد معاه الاشاره السالب، احسب بعد كده اي 1 شوف هتطلع بكام واي 2
شوف هتطلع بكام. بعد كده اعمل تشيك المسألة اللي عندي اشوفها صح ولا غلط. اشوف قيمة I1 زائد I2 لازم تطلع بتساوي IX زائد IY. بعد كده خطوة رقم 7 حساب نص قطر القصور بالنسبة للمحاور الجديدة. اللي هي 1 و2. هيكون عندي I3 سوري هنا I3 اللي هي كانت بتمثل لي IZ اللي هي I بولر تساوي I1 زائد I2. يكون عندي R1 بتساوي جذر I1 على A توتال. R2 بتساوي جذر I2 على A توتال. R3 بتساوي جذر I3 على A توتال. كده خطوات المسألة كلها عندنا تمام. ناخد مع بعض مسألة. هناخد مسألة على اللي فات اللي بيقول لي هنا find the centroid and the moment of energy. أنا عايز أحدد مكان السنترويد بالنسبة للشكل ده، وعايز ال IX وال IY وال IZ. هنضيف عليهم هنجيب ال RX وال RY وال RZ اللي هو نص قطر القصور بالنسبة للمحاور الثلاثة. أول خطوة عندنا في حل المسألة دي إن أنا هقسم الشكل الأشكال معروفة. يعني هيكون عندنا ده الشكل رقم 1، ده الشكل رقم 2، ده الشكل رقم 3. هيكون عندي مساحة الشكل الأول نص في المسافة دي اللي هي هنا نص قطر الدايرة 75%، يعني المسافة دي كلها 1.5 نص في 1.5 في المسافة دي اللي هي ال. عايز أنا أجيب ال هاخد أنا الزاوية دي عندي 60، هاخد أنا المثلث ده الزاوية دي عندي 30 دي 75%. عندي الطول ده اللي أنا مش عارفه يكون عندي تان 30 هتساوي 85. على ال هنا هتطلع ب1.3. بقى عندي A1 بتساوي نص في 1.5 في دي ب1.3 هتساوي 0.975. هجيب المساحة التانية A2 اللي هي بتاعت المستطيل. أنا قسمت خدت مثلث، قسمت المستطيل، قسمت النص دايرة. مساحة المستطيل الطول في العرض 3 في 1.5 بتساوي 4.5. A3 الاريا 3 بتاعت نص دايرة هتساوي باي R تربيع على 2 هتساوي عندي 0.883 متر مربع. يبقى أنا عندي المساحة التوتال عندي بتساوي A1 زائد A2 زائد A3 هتطلع ب6 علامة 6.3 متر مربع. دلوقتي أنا قسمت الشكل وحسبت المساحات كلها. رقم 2 عندي تحديد مكان السنترويد عن طريق عزوم المساحات. أول محور إكس هنا عن طريق عزوم أول حاجة محور إكس هو هيكون محور التماثل. الشكل عندي هنا متماثل حول محور إكس، يعني هيكون عندي ده محور إكس شكل متماثل حول محور إكس، يعني ده محور إكس. بعد كده محور واي هجيبه عن طريق هاخد عزوم المساحات حول محور واي داش واي داش. احط محور واي داش في الاخر هنا، ده واي داش عشان خاطر المساحات كلها تطلع عندي بالموجب. لو انا حطيت ده محور واي داش هاخد المساحه دي بالموجب، المساحه اللي هنا عزم المساحه دي بالموجب، عزم المساحه دي بالموجب، لكن عزم نص الدايره اللي ورا ده هاخده بالسالب. فانا اشتري دماغي واحط محور واي بعيد عشان خاطر اخد المساحات دي كلها بالموجب. هيكون عندي A1
A1 في 75% زائد 3 زائد المسافة دي لسه محددناش المسافة دي. ده محور بالنسبة للشكل الأول. حدد مكان السنترويد، هيكون هنا محور واحد على بعد 1/3 في المسافة اللي احنا طلعناها ال اللي هي 1/3، يبقى 1/3 في 1/3. هتطلع عندي المسافة دي بعد كده هحدد محور واي، هاخد عزوم المساحات حول محور واي داش. عزوم المساحات دي اللي هي هاخد المساحة الأولى في البعد ما بين المحور ومركز الثقل بتاع الشكل الأول. عزم المساحة بالنسبة للشكل التاني هيكون المساحة التانية في البعد ما بين مركز الهندسي للشكل التاني في المحور اللي أنا عايز أجيب عنده مساحة. عزم المساحة التالت هيساوي المساحة بالنسبة للشكل التالت في البعد ما بين مركز ثقل الجسم للمحور اللي عندي. هيكون عندي هبدأ من أول الشكل التالت A3 في المسافة دي. عشان أحددها لازم الأول أحدد أنا المركز الهندسي للجسم الأول اللي هو ده الجسم التالت. المسافة دي بتساوي 4/3 على باي، هتساوي 32%. يعني هتكون A3 في 75% ناقص 32% زائد المساحة التانية اللي هي المستطيل في المسافة ما بين مركز ثقل المستطيل للمحور اللي أنا عايزه. هنا هيكون المركز الثقل في نص الشكل بالظبط. ده محور Y2 ده Y3. المسافة دي هتكون 1.5 نص 3 زائد 75%. يعني هنا المسافة 1.5 زائد 75% زائد A1 في المسافة ما بين مركز ثقل المثلث للمحور اللي عندي هتكون 3 زائد 75% زائد المسافة الصغيرة دي اللي هي تلت ال بتساوي 0.433. يعني هتساوي 3 زائد 75% زائد 0.433. الكلام ده كله بيساوي الاريا التوتال مساحة الشكل كله في ال EX اللي هو البعد ما بين محور واي داش للمحور واي الأصلي أو الكلي للمسألة كلها. أحط أنا أعوض عن A3 بالقيمة بتاعتها اللي هي 0.883. أعوض عن A2 بالقيمة بتاعتها اللي هي 4.5. أعوض عن A1 بالقيمة بتاعتها اللي هي 0.975. A توتال القيمة بتاعتها 6/3. أعوض عن ده كله. ال EX عندي هتساوي 2/25. دي ال EX. لو بصينا هنا دي 75% زائد 1.5 هيطلع لي 2.25. هو نفس المركز الهندسي بالنسبة للمستطيل. يعني ده هيطلع عندي محور واي الأصل من المسألة كل المسألة ده محور واي. المسافة ما بين واي داش لواي دي هتكون ال EX اللي هي بتساوي 2/25 متر. يبقى كده احنا خلصنا أول خطوة للمسألة وتاني خطوة. تالت خطوة عندنا اللي هي إيجاد ال IX ال IY IZ المسألة. عشان احسب الاي اكس هستخدم نظريه اللي هي المحاور المتوازيه. اي اكس بتساوي اي اكس 1 زائد اي 1 واي 1 سكوير زائد اي اكس 2 زائد اي 2 واي 2 سكوير زائد اي اكس 3 اي 3 واي 3 سكوير. اي اكس 1 أول شكل عندنا اللي هو المثلث هتكون اي اكس بتاعته بي اتش أس 3 على في الحالة دي اللي هي الحالة التانية هتكون 48 مش 36. اي واي في الحالة دي هي اللي هتكون اتش بي سكوير على
36. المسافة y1 y2 y3 اللي هي المسافة ما بين محور x لمحور x التاني للمسألة. يعني هنا بالنسبة للشكل الأول ده محور x1 x1، بالنسبة للشكل التاني ده هيكون محور x2 اللي بلون تاني، ده هيكون محور x2 ده x2، بالنسبة للشكل التالت ده x3 ده x3. المسافة ما بين محور x الأصلي لمحور x الأول هتكون 0. المسافة ما بين محور x الأصلي لمحور x التاني 0، المسافة هنا برضه هتكون 0. لكن ال IX2 وال IX3 لها قيمة تانية تختلف عن الأولى. IX2 الشكل عندنا اللي هو الرقم 2 ده مستطيل، IX بتاعته BH أس 3 على 12. بالنسبة ل IX3 ده للدايرة، نص دايرة هيكون IX بتاعته بتساوي باي R أس 4 على 8. أعوض عن الحاجات دي كلها IX هتساوي عندي 1.059 متر أس 4. ده بالنسبة ل IX. بعد كده أحسب ال IY هتساوي Y1 زائد A1 X1 سكوير زائد I زائد A2 X2 سكوير زائد Y2 A3 X3 سكوير. عندي Y1 اللي هو هيكون عندي المثلث IY للمثلث ده هتكون HB أس 3 على، في الحالة التانية دي هتكون 36. IY بالنسبة للمستطيل هتساوي HB أس 3 على 12. IY بالنسبة لنص الدايرة هنا الحالة هتكون 11% R أس 4. بالنسبة ل X1 X2 X3 دي هتساوي ايه؟ X هتكون المسافة ما بين محور Y الأصلي لمحور Y بالنسبة لكل شكل. يعني بالنسبة للشكل الأول المسافة ما بين محور Y لمحور Y الأول هتكون نص التلاتة اللي هي 1.5 زائد القيمة دي. يعني x1 دي هتساوي 1.5 زائد المسافة الصغيرة دي اللي هي 4 علامة 4 3 3 دي x1. x2 هتساوي المسافة ما بين محور Y الأصلي لمحور Y التاني هتكون 0، يعني في الحالة دي 0. x3 المسافة ما بين محور Y لمحور Y اللي هو في الشكل رقم 3 هيكون 1.5 زائد المسافة الصغيرة دي اللي هي 4 على 3 R على باي ب32%. أحسب ده كله IY هتطلع عندي هتساوي 10 علامة 0.5 متر أس 4. كده أنا حسبت IX IY ناقص عندي أحسب IZ اللي هي I بولر تساوي IX زائد IY. شوف هتطلع بكام. بعد كده هحسب ال IXY. في الحالة دي الشكل عندي متماثل حول محور X، هتكون عندي ال IXY دي هتساوي 0. بعد دلوقتي لما حسبت IX IY IZ هبدأ أحسب نص قطر الكسور لكل محور فيهم. ال RX هتساوي جذر IX على الاريا توتال هتساوي IX اللي عندي طلعت 1.059 على الاريا توتال 6 علامة 3 تطلع قيمة متر. RY تطلع جذر IY الاريا توتال RZ تساوي I